Bonsoir tout le monde, je me présente Rajdi Younes, psychologue clinicien ici sur Casablanca. Alors pour la vidéo اللي درت aujourd'hui, c'est نداء الناس اللي خدامين في les centres d'appel وما جالسينش في هاد la période. Alors on va donner quelques solutions باش يقدروا يجلسوا في هاد la période bien sûr. Vu que au niveau des centres d'appel بزاف ديال les responsables ولا بزاف ديال les centres d'appel ما خلاوش les équipes انهم يجلسوا ويخدموا à distance. Alors on va donner quelques solutions باش يقدروا هاد الناس يجلسوا لان البلاد ديالنا محتاجه لهذا الحجر الصحي ومحتاجه لهاد الناس انهم يجلسوا ويخدموا à distance باش ما يتفشاش لو فيروس لان لون ديال التجمعات ولا بعض التجمعات تيكونوا في لي سونتر دابيل فيو كو باقيين خدامين وباقيين سيغتان بيرسون اللي كيتريتاو لي زابيل وهذا مخالف للحجر الصحي ولا الوقايه اللي دايرين اكطوالمون في المغرب. الوغ بالنسبه لي سونتر دابيل كاين بعض لي سونتر دابيل اللي كانت عندهم نفس لا سيتوياسيون وتجمعوا هذوك الناس اللي خدامين وحبسوا لا برودكسيون سكي فو دير ما بقاوش كياخذوا لي زابيل باش هذاك لي ريسبونسابل ديالهم اقتنع بانهم يقدروا يخدموا ا ديستانس وعطاهم لا بوسيبيليتي انهم يخدموا ا ديستانس ا بارتير دوجوردي. بنادم خدم يا دي سونتر دابيل اللي الناس ديالهم ما حابسينش لا برودكسيون خدامين ا ديستانس بطرق الوقايه وفي الحجر الصحي ديالهم خدامين ا تريتي لي زابيل. هادشي تي دوموندي لا كونيكسيون تي دوموندي واحد لو ماتيريال ولكن او بير واخا ما تخدمش جو مو دي واخا ما تخدمش ولا ما يعطوكش هاد لا بوسيبيليتي خاصك تبقى في دارك وخاصك تلقى لا سوليوشن باش تقدر تجلس بلي بون كونديسيون باش ملي يسالي هاد الحجر الصحي تقدر ترجع للخدمه ديالك. بالنسبه للناس اللي سون قدام في لي سونتر دابيل وعندهم لا بوسيبيليتي دو بروندر ان كونجي الوغ من الاحسن انهم يدومونديو هاد لو كونجي في هاد لا بيريود باغ اكزومبل. هادي سي اون مانيير باش ياخذ لو كونجي ويقدر ما يكون عنده حتى شي مشكل مع الخدمه سي لوي اكورد. بالنسبه للناس اللي هاد لو كونجي اللي تنهضروا عليه سواء ان كونجي ياخذوا افيك سولد سواء ان كونجي سون سولد يعني على حسب لونسيانتي ديالو على حسب واش باقي عنده ان كونجي او لا. في حاله الى ما كانش عندهم هاد لا بوسيبيليتي وكانوا الناس جداد او لا سينو ما عطاوهمش لا بوسيبيليتي دافوار هاد لو كونجي alors ils peuvent tout simplement انهم يديروا لا ميم شوز اللي دار هذاك لو سونتر دابيل سي داريتي لا برودكسيون ديال هذاك لو برودوي ولو ريسبونسابل يشوف معاهم لا سوليوشن انهم يخدموا ا ديستانس. الا كنت انا وانت وكلشي الناس اللي خدامين غادي يكون عندهم صوت واحد هذاك لو ريسبونسابل اللي دون لوبليغاسيون انه يلقى واحد لا سوليوشن بيان سور باش ما يفقدش هذوك الناس اللي خدامين عنده وباش حتى هو يعبر على الانسانيه ديالو بيان سور في واحد النطاق ديال ان لي بيرسون اللي خدامين عنده يجلسوا في ديورهم في هذا الحجر الصحي اللي هو دايره الدوله وهو اللي دايره وقايه من هذا الفيروس اللي هو فتاك. الوغ بالنسبه لي سونتر دابيل تتبقى واحد المنطقه ولا مناطق اللي كيتجمعوا فيها الناس وكيقدر اوتوماتيكمون انهم يتصابوا الفيروس ولا انهم يجيبوا معاهم لو فيروس لديورهم بيان سور. الوغ كوم جي دي نداء لهاد الناس اللي خدامين في لي سونتر دابيل انهم ياخذوا لي شوز اون مان وان الا لو ريسبونسابل ما بغاش يعطيهم لا بوسيبيليتي انهم يجلسوا في هاد الايامات في ديورهم يشوفوا لا بون سوليوشن سواء ان سيرتيفيكا ميديكال يدفعوا لا سوسيتي باش يغارديو الحقوق ديالهم سواء انهم يشوفوا معاهم اون سوليوشن باش يخدموا ا ديستانس بيان سور باش يبقاو في الحجر الصحي ويكونوا حافظوا على نفوسهم وحافظوا على والديهم وحافظوا على الاقرباء ديالهم وحافظوا بيان سور على المغرب باش ما يتفشاش الفيروس فيه وباش ما يكونش لي سونتر دابيل لون دي بلاص اللي هي عاوتاني انتشر منها لو فيروس. الوغ جيسبر كو كاع الناس اللي هما خدامين في لي سونتر دابيل ياخذوا هاد النصيحه اون كونسيديراسيون ويحاولوا انهم يديروا شي حاجه مع لي ريسبونسابل ديالهم باش يقدروا يجلسوا شيزو ويقدروا يتريتاو لي زابيل وما تحبش لا برودكسيون ولا او بير كل شيء دايز بواحد الازمه كو سوا فينانسيير ولا صحيه ولا نفسيه في هاد لا بيريود هادي. الوغ ما غاديش يكونوا لي سول اللي فون اسومي لي ريسبونسابيلتي ديالهم مي tout le monde حاول انه يلقى دي سوليوشن مع لي ريسبونسابل ديالو باش يجلس في الدار وباش يليميتي من لي ديغا ديال هاد لو فيروس. فوالا هاد لا فيديو سيتي ديديي او سونتر دابيل وديال لي بيرسون اللي ما طاحتش عليهم certaines idées ou là sinon ils avaient besoin de certains conseils pour pouvoir يجلسوا في ديورهم باش هذا الحجر الصحي يكون مزيان ويعطي النتوج المفعول ديالو باش ليميتيو بيان سور انتشار الفيروس في المغرب.
Je reste à votre entière disposition. Bien sûr, si vous avez besoin de quoi que ce soit, ou là, des questions sur la psychologie, ou là, sinon, ما عنده علاقة مع هذا le virus وطريقة الوقاية ديالو منه أو لا aussi tout ce qui est en relation avec la psychologie. Veuillez m'envoyer un email ou là, sinon m'appeler directement ou là, sinon me contacter sur Facebook. Je reste disponible fin de la période pour répondre à toutes vos questions comme psychologue clinicien. Merci beaucoup. Inch'Allah, on espère tous أن هذا الوباء يدوز في المغرب بأقل الحالات وما تزادوش الحالات على هذه الحالات اللي عندنا actuellement.